السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبابي في الله، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. غادي نكملوا إن شاء الله بإذن الله على سيستم بنوماتيك. هذا الفيديو إن شاء الله غادي نشوفوا لي زاكسيسوار بنوماتيك. دونك درس مهم بزاف بزاف بزاف. ما تنساوش تشتركوا في القناة باش يوصلكم الجديد ديال الفيديوهات على بركة الله. دونك غادي نشوفوا واحد لانتروديكسيون. هاد لي زاكسيسوار بنوماتيك اون بور اوبجي دو. دونك علاش كيصلحوا لنا هاد لي زاكسيسوار؟ كونيكت لي زاباراي اونتر او، يعني دونك هما اللي كيكونيكتيو لنا لي زاباراي ما بيناتهم. ريغلي ان دي بي، غادي نشوفو دي ريغولاتور دو دي بي. بيرجي رابيدمون اون كاباسيتي، ريدوير لي بروي ديشابمون، دونك اكسيتيرا. دونك غادي نشوفو لي زاكسيسوار اللي كيدخلوا لنا في سيستيم بنوماتيك. على بركة الله غادي نبداو ديما من لا سورس وحنا جايين. دونك اول اليمون غادي نبداو به هو الكومبريسور دار. Donc le rôle pour produire l'air comprimé, on utilise des compresseurs qui augmentent la pression d'air. On distingue deux types, compression à piston et compression à palette. Le plus utilisé هو compression à piston. Donc هذه هي الصورة نتاعو كيكون معاه واحد الموتور جروب موتور اي ريزيرفوار. غادي نهضر على واحد الحاجة مهمة بزاف بزاف، هي واحد السوباب دو سيكوريتي. هاد السوباب دو سيكوريتي ضروري خاصو يتفيريفيا بيريوديكمون. دونك خاصو واحد الكونترول شاك 3 موا ولا 4 موا ولا 6 موا، سا ديبون. المهم خاصو يتريقل، حيت الله يحفظ الا ما تريقلش، الا ما قطعش كما كنقول واحد لا بريسيون ماكسيمال، يقد الله يحفظ يكون عندنا واحد الاكسبلوزيون ديال هذا الريزيرفوار هذا. دونك كنصح باش ضروري يكون عنده واحد الفيريفيكاسيون بيريوديك ديال سوباب دو سيكوريتي. دونك يكون عنده واحد الماكس اللي كيقطع ليا على الموتور باش ما كيبقاش يدخل ليا الريح لاياش هاد لير كومبريمي للريزيرفوار. دونك هذه مهمه بزاف بزاف بزاف. دونك كما قلنا كنشوفوا عندنا كومبريسور ا بيستون اي كومبريسور ا باليت. نشوفوا لي بلي اوتيليزي هو الكومبريمون ا بيستون كما كنشوفوا عندنا في الصوره بيستون. دونك هذا هو الخدمه نتاعو كيفاش كتكون، كيدخل لادميسيون وكيدفع ليشابمون فير ريزيرفوار. دونك كيمشي كما كنقولوا الفا اي فيان، كيدخل ويخرج. تري بيان. دونك هذا اول اليمون بالنسبه لنا من لا سورس وحنا جايين. دونك شفنا الكومبريسور ديال عنده قد يكون ا بيستون و ا بالي. تري بيان. دونك ندوزو نشوفوا ليليمون الثاني اللي هو جروب دو كونديسيونمون دار. دونك خرجنا من الريزيرفوار، ضروري خاصنا واحد الجروب دو كونديسيونمون دار. علاش كيصلح هاد الجروب دو كونديسيونمون دار؟ لور دو باساج دو l'air de compresseur à son lieu d'utilisation, l'air s'inchérit en haut dû à la condensation de l'eau dans la cuve de compresseur et on peut aussi rue de tuyaux de canalisation. Il est donc nécessaire de filtrer pour retirer ces éléments nuisibles en bon fonctionnement des composants, de lubrifier pour faciliter le déplacement des organes mobiles, des composants pneumatiques et de contrôler la pression. On utilisera à cet effet une section de composants, un filtre, un détendeur de pression et un graisseur à goutte. الشيما نتاعو هي هذه. دونك هاد الجروب دو كونديسيونمون دار شنو كيدير لينا؟ اول حاجه كيحيد لنا لي زيليمون نويزيبل. دونك ضروري او كما كنقولوا في لا مانتونس ديال السيستيم بنوماتيك كنلقاو لي زيليمون نويزيبل كيدخلوا لنا في سيستيم مع لير كومبريمي، كوم لي بوسيير لي روي دو تيو. المهم بزاف ديال الحوايج اللي خصهم يتحيدوا لنا. دونك لا بلوبار دي بان في سيستيم بنوماتيك كيجيو روليي لهاد لي بوسي ديالاش اللي كيديروا لنا لي بان في سيستيم بنوماتيك. دونك هاد ليليمون هذا شنو كيدير لنا؟ كي إليميني هاد لي بوسي، كي لوبريفي بور فاسيليتي لو موفمون باغ اكزومبل دي فيران، وكي فلتري. دونك غادي نشوفوا لي كومبوزون مناش كيتكون هاد الجروب دو كونديسيون موديل. دونك هادي الشيما نتاعو وهادي الشيما سامبليفي. دونك غادي نشوفوا شاك كومبوزون شنو هو. دونك عنده 3 كومبوزون. عندنا الفلتر كما كنديروا بهاد لا فورم هادي، وعنده هاد لي تري دينيون. عنده دوزيام اللي هو ديتوندور افيك مانومتر، عندنا هو المانومتر وهذا واحد ديتوندور بور ريغلي لو دي بي. اي لو تروازيام كنشوفوا عندنا غير واحد تري صغيره في هاد الفورم هادي، في هاد الشكل كنلقاو هو لوبريفيكاتور.
دونك عندنا ثلاثه ديال لي كومبوزون اللي سو كومبوز دو 3 بارتي. البارتي الاولى هو هذا مثلا ريبريزونطاسيون سامبليفي كنلقاو هذا هو فلتر ريغولاتور دو ديبي اولا دو بريسيون افيك مانومتر وكنلقاو فيه لوبريفيكاتور. دونك الريح كيدخل كيدوز على لي 3 كومبوزون وعاد كيخرج لينا. نزيدو نوضحو شي شويه. Donc cet ensemble est constitué de 2 ou 3 appareils connectés en série. مزيان. Dans un ordre déterminé. Il se compose de la façon suivante. Un filtre كما كنقولوا هو هذا. دونك هذا هو الشكل نتاعو الفغي. دونك هذا ان فلتر. شنو كيدير لنا هذا الفلتر؟ كي ايبوري لير اي لو بيرجي دو لو كي لي كونتيان. دونك هذا كيجمع لينا واحد كما كنقولوا الماء، كيهبط لينا الماء لي كوندونسي وكيحيد لينا هذاك كما كنقولوا لي بوسيير ومره خاصنا نبيرجيو داك الماء يخرج لينا. دونك كيدوز لينا الريح بوحدو وما كيخليناش يدوز لينا مع الماء باش ما يوقعش لينا واحد لوكسيداسيون ديال لي زاباراي pneumatique. Très bien. Donc un régulateur de pression qui maintenait l'air à une pression constante et réglable. Donc هذا عندك واحد avec manomètre régulateur اللي هو هذا avec المانومتر. دونك هذا الريغولاتور افيك مانومتر كيعطينا واحد لا بريسيون كونستانت اي ريغلابل. عندنا واحد لي فيريفيكاتور هو لو تروازيام اللي كنشوفو هو هذا qui a pour rôle d'incorporer à l'air un brouilleur d'huile afin de lubrifier les parties mobiles des composants pneumatiques. كيعطينا واحد لي غوت d'huile صغيره بزاف كيكون مخلطه مع الريح pour faciliter le mouvement des composants, par exemple les vérins. Donc faciliter le mouvement de la sortie et la rentrée de la tige. Donc هذا groupe de conditionnement d'air. Donc qui compte après le compresseur. Donc عندنا الكمبريسور عندنا le groupe de conditionnement d'air شنو الشكل ديالو. Donc غادي ندوزو للتروازيام élément اللي هو clapet anti-rotor. Clapet anti-rotor. Donc il assure le passage de l'air dans un sens et bloque le débit dans l'autre sens. كيعطينا واحد par exemple في الالكترونيك نقدروا نهضروا على لا ديود كتسمح لينا لو باساج دو كورون دون واحد لا سونس اي لو بلوكي دون لو سون دو لوتر سونس. دونك بحال هكذا كيخدم لينا هاد كلابي اونتي روتور في سيستيم بنوماتيك. دونك une bille peut se déplacer dans une cavité lorsque l'air se déplace dans le sens contraire au sens de passage de la bille obstruer le passage et empêcher l'air et de s'échapper. Cet élément peut être utilisé pour maintenir un circuit sous pression en cas de coupure de l'alimentation. كدير لنا par exemple في la sécurité. نشوفوا الشكل نتاعو هو دونك الشيما هي هذه عندي واحد لا بي دونك لو باساج نشوفوا البرانسيب دو فونكسيونمون. باغ اكزومبل الا طلعنا من لو با فير لو هو عندي انا لير كومبريمي كيدوز ديال الباساج دو لير كومبريمي من لو با فير لو هو كيدفع ليا لا بي وكيدوز. دونك عندي باساج. دونك الا طلعنا في هاد لا فليش هذا من لو با فير لو هو كيكون عندنا باساج دو لير كومبريمي. في حالة الا كان عندنا من لو هو فير لو با الي بلوكي. نشوف بان فاش كنهبط من الفوق من لو هو فير لو با لا بي كتفيرمي ليا هاد الكاناليزاسيون. دونك كيولي عندي الي بلوك لو باساج دو لير كومبريمي من لو هو فير لو با. دونك غادي يكون عندي باساج في واحد لو سونس اي لو بلوكاج في لوتر سونس. دونك هذا هو لو برانسيب فونكسيونمون ديال هاد كلابي اونتي روتور فاش في سيستيم بنوماتيك. دونك هذا هو لو رول نتاعو وهذا هو الشيما ديالو. ندوزو لي ريغولاتور ديشابمون. Les régulateurs d'échappement ont pour rôle de régler la vitesse des virains. Donc بحال اللي عندي واحد ليترونغلومون. دونك كيكون عندي ممكن نضيق هاد الفتحه ولا نكبرها. دونك اما نكبر 100% ولا 10% ça dépend انا l'utilisation تاعي اللي بغيت انا. Donc il s'implantait sur chacun des orifices d'échappement des distributeurs et sont composés d'un orifice de passage d'air qui peut être obstrué par une vis de réglage pour régler l'échappement de schéma. Donc يكون عندي واحد الفيس اللي كيدير ليا الريغلاج. شحال بغيت انا نحل ندير لوفيرتور ديال هذاك لوريفيس ديال لو باساج في هذا الريغولاتور دي شابون كيكون عندي ريغلابل. شحال ما بغيت انا نخرج
البورسونتاج مثلا ديال هاد لير كومبريمي. دونك هذا هو الشكل نتاعو. كيكون عندي واحد سوباب ديترونغلومون وكيكون عندي واحد الفليج، سافو دير ريغلابل، ممكن فاريي، ممكن نتحكم فيه كما بغيت. ندوز ليليمون سويفون اللي هو ريديكتور دو ديبي اني ديريكسيونيل. دونك بحال اللي جمع ليا كلابي اونتي روتور لي سوباب ديترونغلومون ولا ريغيلاتور دي régulateur اللي شفنا précédemment d'échappement. Donc ces composants sont destinés à régler le débit d'air et les réducteurs de débit unidirectionnels sont unidirectionnels. Ils doivent assurer le freinage du débit d'air dans un sens et le plein passage dans l'autre sens. Le clapet anti-rotor obstrue le passage dans le sens et oblige le passage par l'étrangleur. نشوفوا البرانسيب دو فونكسيونمون. دونك الشيما نتاعو هي هادي، كيكونوا واحد كلابي اونتي روتور كيكون اون باراليل مع ريغولاتور دي شابمون ولا سوباب ديترونغلومون ريغلابل. نشوفوا كيفاش البرانسيب دو فونكسيونمون. باغ اكزومبل مثلا انا غادي من لو با فير لو هو. دونك من لو با فير لو هو عندنا لير بحال لو كورون. باغ اكزومبل لو كورون ديما il choisit لو شومان لو بلي فاسيل، بلاش ما يعني ما غاديش يمشي اللي فيه لي ديفيكولتي. دونك ديما كيختار الساهل، بحال لو اللي كيختار لينا لو شومان لو بلي فاسيل باش يدوز ليا. دونك كذلك لير كومبريمي كيختار ليا لو شومان لو بلي فاسيل. باغ اكزومبل الا كان عندي هنايا ريغلابل من لو با فير لو هو، غادي يكون ليا هنا باساج غادي يتفاعل بيا وغادي يدوز 100%. دونك غادي يختار ليا هاد لو باساج هذا باش يطلع ليا فير لو هو. دونك غادي يدوز إلا مشى ليا من لو با فير لو هو غادي يدوز ليا باساج 100%، باساج 100%. في حالة إلا كان عندي من لو هو فير لو با، نشوف بأن لا بي غادي تبلوكي ليا هاد لو شومان هذا. دونك غادي يدوز ليا إلي ريغلابل، غادي يدوز ليا ريغلابل. دونك غادي يكون عندي ريغلابل من لو هو فير لو با، اي بلان من لو با فير لو هو. دونك هذا هو لو برانسيب دو فونكسيونمون تاعو. كيكون عندي بلان في واحد لو سونس et réglable في l'autre sens. Donc هذا هو régulateur de débit ou bien réducteur de débit unidirectionnel. يعني كيعطيني الريغلاج في واحد ديريكسيون وحده، اللي كيكون عندي فيها ريغلاج، وفي l'autre sens كيكون عندي بلان يعني كيدوز ليا 100%. دونك هذا هو البرانسيب فونكسيونمون نتاعو. نشوفوا واحد الشيما اللي كتبين ليا البرانسيب دو فونكسيونمون. دونك شوفوا الشيما الاولى، عندي انا غير في ليشابمون او بيان لا سورتي ديال هذا الفيران هذا فين حطيت هذا ريديكتور دو ديبي اني ديريكسيونيل. نفترضوا بان عطيت لير كومبريمي في لا شومبر كوتي بيستون. دونك غادي يوقع ليا لا سورتي ديال لاتيج. نشوفوا كيفاش غادي يخرج هذا لاتيج. دونك غادي نشوف اللير عندي من لو هو فير لو با. دونك هاد لابي غادي تبلوكي ليا هاد لو باساج في هاد لو شومان هذا. دونك غادي يدوز ليا ريغلابل، دونك سورتي غالونتي. دونك ريغلابل سورتي غالونتي غادي يخرج ثقيل شي شويه. دونك على حساب هذاك الريديكتور كيفاش ريغليتو، شحال عطيتو انا لو باساج، واش 10% ولا 20%، سا ديبون ليتيزاسيون تاعي. دونك عندي سورتي غالونتي عنده غير في سونس واحد، ولكن الا بغيت نرجع ندخلو لا غونطري ديال لاتيج كيدوز ليا بلان اترافيغ هاد لابي كتدفع وكيدوز ليا بلان. دونك عندي لا غالونتي غير في لا سورتي، وعندي لا غونطري ديالو غادي يدخل ليا بلي فيت. ندوزو نشوفو الشيما دوزيام شيما عندي في لي دو سونس. حنا نشوفو دونك عندي بجوج بهم ريديكتور دو ديبي ان ديريكسيونيل 1 ريديكتور دو ديبي ان ديريكسيونيل. نشوفو لو باساج دو كورون من هاد لو سونس هذا عندي. دونك غادي يدوز ليا غادي يخرج ليا من هنا بلان، غادي يدوز ليا لا شومبر كوتي بيستون، ولكن في لا سورتي نتاعو عندي هنايا باساج بلوكي وهنا غادي يدوز ريغلابل. دونك غادي تعمر ليا هنا في هاد لو سونس في هاد لو شومان هذا ما عنديش مشكل، ولكن عندي في هاد لو شومان هذا ليشابمون ديالاش ديال هاد الفيران هذا. دونك غادي يكون عندي ريغلابل، هاد الباساج بلوكي وهاد الباساج اللي فيه ريديكتور غادي يدوز ليا ليشابمون ريغلابل. ندوز نشوفو لوطخ سونس. دونك لا غونطري ديال لاتيج. دونك غادي نعطي انا لير كومبريمي غادي يدوز ليا بلان في هاد لا شومبر هادي، مي في لا سورتي ديالو
ديال هاد لير كومبريمي كيكون هذا بلوكي وهذا ريغلابل. دونك عندي في لو دو سونس غادي يكون عندي ريغلابل في لي دو سونس، دونك غالونتي دون لي دو سونس في لا سورتي اي لا رونتري ديال لا تيج. دونك هذا البرانسيب فونكسيونمون. هاد لي دو شيما بينوا ليا كومون فونكسيوني هاد ريدكتور دو ديبي اني ديريكسيونيل. ندوزو لي سيلونسيو. لي سيلونسيو غير من التسميه نتاعهم كنعرفوا شنو هو لو رول نتاعهم. Donc, sont chargés d'atténuer les bruits d'échappement de l'air comprimé. Ils peuvent être constitués soit de chicane, soit de filtres de mousse. المهم حنا ما كيهمناش شنو التكنولوجيا اللي فيه الداخل، اهم حاجه خصنا نعرفوها بانه كي اتينيي لي بغوي. من بارمي لي زانكونفينيون ديال السيستيم بنوماتيك كنلقاو هو البروي ديال ليشابمون داير ديال لا فلوفيد. كما الاخر لقاو له الحل بهاد السيلونسيو. دونك كي اتيني كيهبط ليا هذاك البغوي كما كنقولوا باش ما يتسمعش لينا وما يديرناش ديرونجمون بالنسبه لي زوبيراتور اللي كاينين خدامين في هذاك السيستيم هذاك. دونك الشكل نتاعو هو هذا الفونكسيونمون نتاعو. دونك لير كومبريمي كيدخل لي من هنا حتى كيخرج بير لا سورتي. دونك بحال اللي كيبقى يتضرب في هاد لو كوتي هذا ويجي لهاد لو كوتي هذا لير كومبريمي ويتضرب في هاد لو كوتي في هاد لو كوتي في هاد لو كوتي، بحال اللي كيتابسوربا، بحال اللي كيتهرس في هذاك السيلونسيو حتى كيخرج ليا ضعيف. هذاك لير كومبريمي كيخرج ليا ضعيف وما كيعطينيش هذاك السوفليت اللي كبيره. دونك هذا هو البرانسيب دو فونكسيونمون تاعو. نعقلوا على الشكل نتاعو كيدار في لي شابمون، الاغلبيه كيدار في لي شابمون حيت لا سورتي ديال لير كومبريمي. غادي ندوزو نشوفو دابا لي بيرج رابيد. Donc ces accessoires sont utilisés soit pour accélérer une vitesse de vérin, soit pour éjecter des pièces par un jet violent d'air comprimé lorsque la capacité et sous pression un clapet anti-rotor obstrue le passage de l'air comprimé vers l'extérieur. Donc lorsqu'il y a coupure de l'alimentation, l'air continue dans la capacité repoussée, la bille de la purgée et permet de l'air à la capacité ainsi libérée de sortir violemment et rapidement. دونك شنو كيدير لنا هذا؟ كي بحال اللي كنديروا لا سورتي ديال لير كومبريمي بواحد الرابيديتي كبيره. كما كنشوفوا راه كيتكون لنا واحد لا بي. الا بغينا نديروا حنا واحد لا بيرجي مانيال كما كنقولوا كنحاولوا نديبلاسيو هاد لا بي فير لوطخ كوتي باش كيخرج لنا رابيد. نقدروا نديرها في لانترفونسيون او بيان لا مانتونونس اللي نقدروا نبيرجيو مثلا واحد الريزيرفوار او بيان واحد كما كنقولوا نقدروا نهبطوا واحد الفيران. دونك ضروري خاصنا نديروا واحد لا بيرج ديال هذاك لير كومبريمي. دونك هذا ليمون هذا كيدير ليا لا بيرج رابيد ديال هاد لير كومبريمي. ندوزو نشوفوا دابا واحد ليليمون تري امبورطون في الشيما ديال سيستيم بنوماتيك اللي هو سيليل او. سيليل او راه بحالو بحال البور او في اللوجيك كومبيناتوار بالنسبه للالكترونيك نيميريك. كنقولوا او فاش يكون عندي جوج ديال لي زونطري كنقولوا ا او بيان بي. كما كنشوفوا غادي ندوزو نشوفوا ابور فونكسيون دو بيرميتي ان ديستريبيوتور دو ريسيفوار un signal provenant de deux endroits différents. يقد يكونوا عندنا من جوج ديال لي زوندغوا ديفيرون l'un ou l'autre des signaux comme او لوجيك راه بحال لوجيك. دونك الا جاني من 1 2 البيلوت من 1 2 كيدفع لي لا بي وكيمشي ليا ل 14 وكيدوز لي ريح من 1 2 فير 2 هي لا سورتي. الا مثلا كان عندي من 1 4 كيدفع ليا لا بي فير لو كوتي 1 2 وكيخرج ليا فير 2. دونك لي دو كوتي هذا او هذا او بيان هذا قال لك دو زوندغوا ديفيرون. في حالتي الا كانوا بجوج كيكون عندهم ميم بريسيون دونك لا بي غادي ديبلاسا في الميديو وغادي يدوزو بجوج بيهم. دونك هذا هو البرانسيب دو فونكسيونمون نتاعو. نشوفوا واحد لانيماسيون كما كتشوفوا الديبلاسمون ديال لا بي سوا لو كوتي 14 ou bien le côté 12 ou l'air comprimé qui douze vers la sortie 2. donc là واحد فيهم كيدوز ليا او بيان لي دو غير فاش يكونوا بجوج بيهم كديبلاسا لا بي حيت خص يكون عندهم ميم بريسيون كديبلاسا لا بي في الميليو وكيدوزو بجوج بيهم. دونك هذا هو البرانسيب فونكسيونمون ديال هادي. نشوفوا
واحد الشيما اللي كتبين ليا برينسيپ فونكسيونمون ديال هاد الاو. عندي واحد لا بريسيون سورس دو بريسيون، عندي جوج ديال ديستريبيتور. نقدو دابا نبقاو نهضروا دابا بلي ديستريبيتور ونعطيو النومونكلاتور ديالهم. دونك عندي دو كاز وعندي 3 اوريفيس 1 2 3. دونك 3 دومين كنقولوا ديستريبيتور 3 دومين commande manuelle par bouton poussoir et rappel par ressort. Donc normal fermé ou هذا كذلك normal fermé soit commandé من 1 2 ou bien 1 4 بجوج بهم كيخرجوا ليا لا الفيران كيدوز ليا الريح لا شومبر كوتي بيستون. دونك في حالتي الا كانوا بجوج بهم قلنا كديبلاصا هاد لا بيفلوس وكيدوز ليا هاد لا كوموند بلي 2 وكيدوز ليا فير لا شومبر كوتي بيستون. دونك سيليل او هذا او هذا. دونك عندي جوج ديال لي زوندغوا ديفيرون. ندوزو نشوفو سيليل اي تا هو بحالو بحال تنلقاوه في اللوجيك كومبيناتوار. ابور فونكسيون دو بيرميتي ان ديستريبيتور دو ريسوفوار ان سينيال بروفونون باغ لي دو زوندغوا. قبيلات كنقولو او دو دو زوندغوا ديفيرون هذا او هذا، مي هاد في هاد الحاله هادي ديال اي كنقولو باغ لي دو خاصهم يكونوا بريزون، لي دو commande présent de deux endroits différents en même temps خصهم يكونوا بجوج بهم à la fois comme i logique. نتاعها هي هذه البرانسيپ فونكسيونمون كما كان الا عطيت الريح من 1 2 كتفيرما ليا وما كيدوزش لي الريح فير 2. في حالتي الا عطيت من 1 ل 4 كيتفيرما ليا هاد الاخر وما كيدوز ليا فير 2. ولكن في حالتي الا كانوا لي دو افيك بريسيون ايغال ميم بريسيون كديبلاصا هذيك كما كنقولوا هذيك لا بار في الميليو وكيدوزو لي دو كيدوزو بجوج بهم. الان 4 كيدوز ليا الريح لل2 والان 2 كيدوز ليا الريح. دونك هاد السيلول ما يمكن ليا نخرج ليا لا سورتي حتى يكونوا لي دو كوموند بريزون. دونك الان 2 والان 4 باش كديبلاصا هذيك لا بار او ميليو وكيدوز ليا الريح من الان 2 ومن الان 4. دونك خاصهم يكونوا يحضروا ليا بجوج بهم على فوا. تنقول مثلا A et B، تنقول لا كوموند 12 اي لا كوموند 14 خصهم يكونوا بجوج بهم بريزون باش كيخدم ليا هاد السيلول اي. نشوفوا هاد الشيما هادي. دونك في حاله الا عطيت غير هاد لا كوموند من هاد الديستريبيتور 1 2 كديبلاصا ليا هاد لابار وكيتفيرما ليا وما كيدوزش لي الريح فير ا. في حاله عاوتاني لا كوموند 1 4 كيدوز ليا الريح وكتفيرما ليا هاد لا شومبر وما كيدوزش ليا فير ا. في حالتي الا كانوا بجوج بهم كديبلاصا هاد لابار او ميليو وكيدوز ليا الريح اترافير فير ا والريح ديال الاخر فير بي. دونك لي دو كيعطيوني لا كوموند. دونك هذا هو البرانسيپ فونكسيونمون ديال سيلول اي. ميرسي بور فوتر اتونسيون. كنتمنى الفيديو يكون عجبكم وما تصدوش في لي كومونتير نتاعكم وما تنساوش تشتركوا في القناه باش يوصلكم جديد ديال الفيديوهات. ونتلاقاو في فيديو قادم باذن الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.